ستيكي ميمي، ساعة اولا شنو هو الاسم هذا؟ ستيكي ميمي يعني نخدم في salon de thé قبل، وقت روحت من الجيفينكس. من الجيفينكس، كنت في الجيفينكس. بالطبيعه، من صاحبي من شنو، سبحان الله. رجعت في سير طولت ولا؟ سبحان الله سبحان الله. اي. كل الناس كل تغلط وتعدي الحبس وتروح وكا. ولاباس. الحمد لله. l'essentiel واحد يتعلم من غلط. l'essentiel نقعد على راحتي. اي، يقعد على راحتك. l'essentiel يا لطفي، l'essentiel. اسمعني، نحكي معاك. يتك. عيب هذا نحكي. صعيبة صعيبه، خليها هكا خليها. اسمعني لطفي، l'essentiel تعرف شنو؟ l'essentiel العبد يندم الساعة primo secundo، نحكي معاك sérieux. اي، نحكي sérieux. صحيت. شي خير عليك، تعرف على حكاية. نعرف هذا الجو الكل نعرفه ليه. باهي، l'essentiel العبد يندم premièrement، deuxièmement العبد يلزم يكون قد المسؤوليه. شنو هي قد المسؤوليه؟ مش انت تغلط والديك مش مثلا باش يتحاسبوا معك. فهمتك. انت غلطت. واضح لهنا انت باش تتحاسب. علاش قلت والديك يتحاسبوا معك؟ شنو؟ بالطبيعه، واحد كيف يعني مثلا لطفي ما عنديش كون مع امي ولا بابا ولا اي انسان، كي عديت اني سنين الضيق نتاعي غلطت غلطه صحيحه يعني. عذبتهم هما معك؟ non، ما عذبتهمش، au contraire اني هما يمكن تعذبوا معنا نفسانيا، pas plus que ça. اني حتى والدي ما خليتهمش يجيوني لطفي. ما خليتهمش. ما خليتهمش. انا باش يجيني امي اني تبكي ولا يجيك بوك يبكي، بربي شنو هو موقفك انت ورا les barreaux وكيك؟ فهمت فاش نحكي لك؟ سبيك يا ولدي، انت غلطت، انت تخلص. صفق معايا. باهي، عجبتني فكرة كيفاش انت قلت حتى واحد كي يغلط ما يعذبش والديه والدنيا واحد. بالطبيعه. ما فسرتليش تو واش معناها سيكي ميمي. سيكي ميمي طفل صغير، جاني نخدم على روحي، طفل صغير client كذا، طفل bébé معناها innocent. اي، قال لي انت سيكي ميمي وربطت بهم وغادي. وعليه هكاك؟ نعرفش عليه والله، والله العظيم يضحك. ايه، فهمتي، يضحك. قداش ليها؟ عفسه عفسه من l'an 2013 هكاك. 2013. 2013. مشيت سيكي ميمي. مشيت سيكي ميمي. انا بيدي كي نسالك في سوسة ولا نشوف واحد يقول لي سيكي ميمي وسيكي ميمي. سيكي ميمي صاحبي، واسال على روحك والله العظيم. وعندك كلمة كود معروف بها غادي. ستار is not fucking absolutely بالعاني اللي درتي ذاك، فهمتني فاش نحكي لك؟ وستار مش بالعاني اللي clean clean ابو زينك يا لطفي. مالا فهمتوا؟ مالا مالا صاحبي، ابو زينك يا لطفي.